المتسابق التالي اسمه محمد صديقي بن معراج الدين، وموضوعه حين تكلم باكستان فإن صوتها يسمع في غزة. فليتفضل. الحمد لله على آلائه حمدا كثيرا، والصلاة على النبي بعثه الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، موضوع اليوم حين تتكلم باكستان فإن صوتها يسمع في غزة. رئيس الحفل الموقر، عندما تتحدث باكستان فإنها لا تتحدث جغرافيا بل تتحدث عن قلب الأمة. عندما تتحدث باكستان يسمع صوتها من البحر الأحمر إلى البحر الأبيض المتوسط، ويتغرد نداؤه في شوارع غزة كأذان الحرية. فيا أهل غزة، لم نترككم وحيدا، لأننا تعلمنا من لم يهتم بأمر المسلم فليس منهم. عندما تسقط القنابل عليكم تنفجر قلوبنا، وعندما يستشهد أطفالكم تدمع عيون الأمهات الباكستانيات أيضا. نحن أتباع الدين الذي يقول: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه. فيا أهل غزة، لن نترككم في ظلم ولا للعدو. انتبه يا صهيونية وتذكري، لسنا خائفين من البنادق ولا من القنابل ولا من الصواريخ، لأن شعارنا هو: هي لله، هي لله، لا للسلطة ولا لجاه. عندما نحن نلبي تهتز خيامكم ويفقد حلفاؤكم. فاستمعوا يا أهل إسرائيل، إن كنتم تظنون صمتنا ضعفا فافتحوا آذانكم الآن وأنصتوا. القدس لنا والموت لكم، القدس لنا والموت لكم. فيا أيها القضاة المحترمون، هذا ليس مجرد خطاب، بل هذا صرخة أمة، هذا صرخة ابنة فلسطين، هذا سؤال الشهيد محمد الرأ. فيا باكستان، إلى متى ستظل صمتكم؟ وباكستان تقول: لقد استيقظنا، والآن سنرد بكل رصاصة قنبلة. فيا أمة الإسلامية، القرار في أيديكم، إما أن تصمتوا أمام صرخات وسائل التواصل الاجتماعي، أو اجعلوا السجود والقلم واللسان ورأس المال والاحتجاج والدعاء أسلحة غزة. نحن أمة لا تستسلم، إما النصر وإما الاستشهاد. تحيا باكستان، تحيا غزة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.